السلام عليكم، معاكم محمد عنتر من مشروع دي سي مايكرو سمارت جريد. مشروعنا لعلاج مشكله من اهم واكبر مشاكل اللي بتواجهها مصر، وهي مشكله الكهرباء، سواء بصعوبه الوصول الكهرباء الى بعض المناطق النائيه او قله مصادر الطاقه اللي بيعتمد عليها انتاج الكهرباء. مشروعنا باختصار هو شبكه انتاج الكهرباء بيتكون من سولار سيلز زائد بطاريات تخزين زائد ميتر. الميتر ده عباره عن بيك بتوقعات انالوج للجهد والتيار. البروتوتايب بتاعنا عباره عن 3 او 4 بيوت، كل بيت جواه بيك بتاخد القراءات اللي موجوده في البيت وتبعت عن طريق بروتوكول اتصال اسمه يو اس ارت. بعد ما باخد القراءات الموجوده في كل بيت ببعتها للمين نود موجوده جوه البروتوتايب. المين نود دي عباره عن ريسبيري باي، وبتتبعت لها الداتا عن طريق بروتوكول اتصال اي تو سي. في حلول تقليديه لحل المشكله بتاعت الكهرباء، زي انشاء محطات كهرباء او انشاء محطات طاقة شمسية، بس مشكلة الحلول دي إنها مكلفة جدا من الناحية الاقتصادية، ده بالإضافة إلى إنها بتاخد وقت من حيث التنفيذ وبدء التشغيل. أول ميزة للمشروع بتاعنا إن أنا أقدر أنفذه في وقت قصير جدا مقارنة بالحلول التقليدية الأخرى. تاني ميزة للمشروع بتاعنا إن أنا أقدر أنفذه في نطاق صغير أو نطاق كبير. مش بس كده، أقدر أنفذه في المناطق اللي ما عندهاش أي بنية تحتية للكهرباء. تالت ميزة للمشروع بتاعنا هو إنه غير مكلف من الناحية الاقتصادية. رابع ميزة للمشروع بتاعنا هو إنه صديق للبيئة، ملوش أي آثار على البيئة. ليه؟ لأن مصدر الطاقة الرئيسية للمشروع بتاعنا هي الطاقة الشمسية، اللي تعتبر طاقة متجددة وهي الاتجاه السائد في العالم في الفترة دي. خامس ميزة للمشروع بتاعنا هو إني أقدر أتربح من وراه ماديا، بإني أقدر أبيع وأشتري الكهرباء للناس اللي معايا في نفس الشبكة. مش بس كده، أقدر أورد كهرباء للشبكة الرئيسية للكهرباء ومتربح من وراها ماديا. دخلنا في المشروع تكنولوجي الاي او تي انترنت اوف ثينجز، اننا عملنا موبايل ابلكيشن اقدر من خلاله القيام بعمليه البيع والشراء او تخفيف الاحمال او فتح وغلق الاحمال حسب الحاجه وحسب الطاقه الموجوده في بطاريات التخزين. كل هذه البيانات مخزنه على السيرفر اللي بيعمل اناليسيس للداتا دي وبيمد اليوزر بيها، زي ان يقول له خلي بالك في احمال زياده، خفف الاحمال اللي موجوده عندك في الشقه. السيرفر كمان بيعمل ريكومنديشن للبيت الانسب بيت اقدر اشتري منه كهرباء، اللي هو اكتر بيت عنده فائض كهرباء في بطاريات التخزين بتاعته. السيرفر كمان بيتيح للمستخدم انه يحدد سعر الكهرباء، بحيث لو حد او مستخدم معاه في الشركه عايز يشتري كهرباء منه. كل الداتا موجوده على فاير بيس سيرفر، وهو بيقوم برفع الداتا الموجوده دي على الكلاود. الفاير بيس سيرفر ميزته ان هو بيتيح ليا ريال تايم داتا بيس، هو مطلوب جدا في المشروع بتاعنا عشان ما يحصلش ديلي في الريسبونس. في النهايه بس حابب اقول ان احنا هدفنا من المشروع هو حل مشكله اوريدي موجوده في مصر، مشكله الكهرباء، عن طريق استخدام اكتر من تكنولوجي عشان تسهيل حياه الناس مش اكتر.